Coucou les amis، السلام عليكم، ça va؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ كي دوزتو عاشوره؟ احتفلتوا بيها ولا لا؟ حتى تقولوا لي. عرفتوا، انا هاد المرة خويا قال لي تشهى يجي للساحه ديال الحمام اللي كاينه في كازا، وكيف كتعرفوا راه ما كاينش شي واحد اللي ولد كازا ما جابوهش والديه لهنا ساحة الحمام. كلشي جا ليها وكلشي تصور مع الحمام وتصور حدا النافوره. سمحوا لي شويه، راني ضربني البرد شويه، واخا الجو سخون الواحد كيقدر يضربو البرد. الله يشافينا ويعافينا يا ربي. قلت لكم ما كاينش شي واحد اللي ولد كازا وراه ما فايتش ليه جا للساحه ديال الحمام. ضروري والدينا والديه جابوه ملي كان صغير وصوروه ضروري. كانوا كيخرج واحد المصور كيخرج لك واحد التصويره صغيرة carrée كتبقى تسنى فيها. Bon، ماشي كتسنى فيها بزاف، زعما غير كيضرب هو كيكليكي على l'appareil ديالو، ça sort هذيك التصويره. وكان كيعجبني الحال. انا بعدا كانوا كيجيبوني للدار انا وخوتي ملي كنا صغار بحال حنا ما عاد فين جينا. Et du coup هاد المرة بغينا نعاودو نعيشو هاد اللحظة ديال الحمام والنافوره ديالو. و pour information، هي ما كانش بلاصة هنايا ملي كنا صغار، كانت بلاصة في الجهة اللي en face معاها. Donc دابا داروا الساحة ديال الحمام حدا المحكمة ديال الابتدائية وقيله تما فين داروها. هنايا فين واقفة انا دابا كيبان لك الحمام. كانت النافوره في الجهة الاخرى، دابا يلاه ردوها في هاد الجهة هادي. ايوا قلت ضروري ندير خوتي واحد vlog يتبعوا معايا. اللي ولاد كازا راه 100% عارفين هاد البلاصه، اللي ماشي ولد كازا راه ما عارفهاش. Donc يشوف معايا الفيديو ويتبع معايا ويشوف. شوف الوليدات كيفاش فرحانين كيوكلوا في الحمام. بصراحة هاد المنظر هذا انا بعدا فكرني ملي مشيت للعمره، والله مع الحمام تما كيكون الحمام بزاف وكيكونوا الناس كيوكلوا فيهم. والله الا فكرني، ملي شفت الحمام تفكرت العمره. ايوا c'est une bonne chose، زعما الواحد كيتفكر les souvenirs d'enfance. شو كاين هاد ال clown هذا، ميكي ماوس ولا شنو هو هذا؟ خويا وهذه المحكمة داروها en face، داروا لنا نافورة en face المحكمه. المهم c'est une bonne chose. وهاد l'autre côté داروا تما المسرح الجديد ديال كازا، اكبر مسرح كاين داروه هنايا. انا شدو لكم، بغيت غير ندور للجهة الاخرى اللي باش ما تشدنيش الشمس حيت كانت ساعة الغروب. هنا الوليدات خارجين كيلعبوا مساكن فرحانين. المهم نيضا زوين الصراحه، اللي بغى يخرج يتصور في النافوره ديال الحمام نيضا زوين. هنايا مسكنه التصويره ديال سيدنا، ها هو. بالحق كان بعيد عليا مع ملونسيا la vidéo، ما كان j'ai pas pu zoomer. الله يحفظو لينا والله يشافيه ويعافيه ويخليه لينا يا ربي. انتم كتشوفوا الحمام كيفاش كيطاير، وممكن توكلوا حيت كتشري من تما الذرة ولا شنو الماكلة ديالو ديال الحمام، وكيهبط كيتجمع عليك باش يبغي ياكل هذيك الماكله. Donc هانتوما شوفوا اللعاب اللي دايرين الدراري الصغار، وكاينين وليدات صغار فرحانين ناشطين، وكاينين الناس اللي ساعة ديال العشية بنادم كلشي كيبغي يخرج يتبرد، راكم عارفين الاجواء، c'est normal. بالاخص الناس الكبار، زعما والدينا ولا جدودنا ولا خوالنا ولا كلشي كيبغي يخرج يتبرد à l'extérieur الصراحه، لا صغير لا كبير. Donc هذه حاجة طبيعيه. الحمام كيطاير. Exactement هاد البلاصة راها جات في الاخر ديال البرانس، كتلقاها في الاخر ديال البرانس. راه اللي غتشد الطاكسي الا ما كنتيش ولد كازا غتقول له ساحة الحمام. Donc المسرح هو هذا اللي en face، شفتوه كيبان لكم بيض، هو هذاك المسرح الجديد. هذه الخزينة ولا دار الضريبه. هنايا كنا غادي نطلعوا لهداك le skate-park، عرفتوه اللي كيلعبوا الوليدات الصغار بالسكيطه ولا سكيت بورد ديالهم. Donc كنا غادي لو à pied، جينا غير باش نحيو ونتفكروا. Bon، ما كانش شحال هادي هاد le skate-park ما كانش، حنا دابا تقريبا غادي نطلعوا ليه puisque جينا قلنا علاش ما نطلعوش ليه. وانتم اخوتي متبعين معايا la vidéo حتى الاخر كتشوفوا. Donc هنا بدينا كندخلوا لهداك skatepark. شوية غيبانوا لكم وليدات الصغار، هذا خويا وخطيبته اللي جاو من كندا. قلت لكم شوية غادي يبان لكم الوليدات الصغار كيلعبوا في skatepark. شي قلت لكم كاينه ساعة الغروب، c'est un peu difficile باش واحد يبقى يفيلميها. هما الوليدات الصغار كيلعبوا في skatepark ب les rollers ديالهم اولا السكيطات ديالهم. صراحة مزيان ملي داروا لهم هذا المتنفس هذا، داروا بعدا على الاقل الواحد الوليدات الصغار غير فين يخرجوا الطاقة ديالهم. C'est une bonne chose. داروا لهم un endroit pour de divertissement. ايوا اخوتي تبارك الله عليكم، وتابعوني وتابوناو وكومونتيو. يلا تهلاو في راسكم.